شو عملت؟ عود الصفون عم ترمي اكياسك بالشارع، هذا شي ضد القانون. عم تأذي الناس وجيرانك، انت مو سائل مو هون. مخصص لك عدة ساعات مشان ترمي الفضلات. فوق منا ما في شارع إلا في عدة حاويات، لحتى تبقى البلد نظيفة وتعلى لأعلى المستويات. بدنا إياك تصير نظيف، مو مثل فلانة يا لطيف. بتزت الكيس من البيت، بينزل وبيفرش الرصيف، بتقلك ما في شي محرز. لو كانت هي بالشارع والتعشوا فوقها الأكياس، رأيك بتضلها مبسوطة ولا بينقلب الإحساس؟ بيكون المواطن صالح إذا شاعر بشعور الناس. شوية منك وشوية من البلدية منعيش عيشة هنية. انظر في عيني ترى من في قلبي وما تعني إلي. حبيبي لا تقسو علي، حبيبي أنت ما لدي، رغم ما قالوا وما فعلوا، حبي لن يمحو. بن الفجر، نكهة جديدة لقهوة المحبين. هيدا حليب كامل الدسم، وحليبنا كامل الدسم كمان. حليب مغذي، وحليبنا مغذي كمان. بيدوب بالمي الباردة، وحليبنا بيدوب بالمي الباردة كمان. في فيتامينات، وحليبنا في فيتامينات كمان. بس حليبنا أوفر بكتير. حليبنا، الحليب الأطيب بالسعر الأنسب. يوم جديد مع بن السعيد. بإيدينا نقينا بن السعيد، بإيدينا حمصنا بن السعيد، كان طحنا بن السعيد، باللذيذ النكهة بن السعيد. دوق بن السعيد رح تبقى سعيد. بن السعيد لمذاق فريد. بن السعيد مع الهيل وبدون هيل، معبأة بأكياس مسحوب منها الهواء. علفانه علامة دانيال، جواته علامة دانيال، عجنبه علامة دانيال، هو حذاء دانيال، دانيال دانيال، حذاء دانيال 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 دانيال، حذاء دانيال، حذاء دانيال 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 دانيال. رجلك شي نص ميل، عمره طويل، علامته دليل، على الأرض بيدق وما بينشق، ثلاثة صغار ثلاثة كبار، واحد من الفرحة قطار، قالي قال حذاء دانيال، قدح موال شو قال؟ دانيال دانيال. علسانه علامة دانيال، جواته علامة دانيال. اشتري حذاء دانيال ومثل خالك قدح موال. دانيال دانيال دانيال. شير علاقة البشكير، حجمها صغير بس فعلها كبير. شير وين ما كان بتركب، بالحمام بالمطبخ وبالمحل بالمكتب. حلوة كتير وما بدها مسامير، وبالاستعمال لا خبرة بدها ولا خبير. مسح ونشف مكان التلزيق ولزق شير. لزقتها قوية كتير وما بتقبع، والبشكير بيعلق بالإصبع وبنفس الطريقة بيطلع، لكن وحده ما بيوقع. شير لكل البشاكير، الشي اللي لازم يصير. استبدل حذاءك بجوز دوريمي ودور الدنيا. دقيت انا دقيت الهبرة الهبرة، ومليت انا مليت من الهبرة من الهبرة، مليت من الهبرة. وتعبت انا وعم افرم وقشر واعجن واطحن ليالي طوال. كل يوم أنا بركض ما عم بلحق ما بلحق، وتعبت عهالموال. لا دقيت ولا مليت، لا زعجت الحارة والبيت، 1 2 3 هي الكبة جاهزة، وهي الهبرة راكزة، والخلاط شغلة ممتازة، للمتبل والحمص للخضرة والفواكه، وبسرعة مو معقولة حضرت التبولة. لو استعملنا سنين ما بتتألم هالسكين، ولا تنسي هالهدية مع دقائق باقية، عطول بتبقى كمان باقية، اسمه عنوان باقية، أحلى هدية للعيلة الهنية. لما تعشي رح تتمشي، ما شفت قدامي غير الكلسات والكولونات، لابستا كل البنات كلسات، وانا حساس وقلبي مرهق كتير كتير بالاساس. رهف خلاك ياكل ما احلى احساس، رهف بالجودة العرب. وإذا كنتي كوكي ولا كأني شايفك، مفكرة إني ما بقاومك؟ ها؟ غلطانة يا كوكي، غلطانة يا كوكي. حاجة تشاكريني، حاجة تشاكريني عم بقلك. ها؟ وإذا كنتي بدي فورة محشية بالشوكولا، ما رح أكلك، ما رح أكلك، ما رح أكلك بنوب بنوب. بدي فورة كوكي مقاومتها مستحيلة. انت شلونك؟ وش وش من الكوي ما عدت دش، ولادي كتار ومرتي نار ودوزاني بلش يكش. وانت شلونك؟ أنا شاطر اسمي وحيد، من طبعي إني عنيد، وما بكوي إلا على الإيد، وحياتي كلها تعيد. وانت شلونك؟ وحياتك أنا عال العال، مكواية باقية خال، بالوزن وزنها خفيف، وبخاخة قوي ولطيف، ما بتلزق ما بتحزق، شفت بعيني ما عم صدق، والبخار كتير فعال، مكواية باقية يا خال. مكواية باقية البخارية والعادية أحلى هدية للعيلة الهنية. باقية اسمه عنوان. وانت شلونك؟ انت فيك تميزي مثلي مخامل الصباغ عن غيرها؟ اكيد، من نعومتها والوانها. لا ما تغلطي، ومن الحاشية الممهورة بمخامل الصباغ. بهنيكي. انتبهي للملمس، انتبهي للون، مخامل الصباغ اسمها مضمون، ومن جودتها ونقشاتها. ما تغلطي، ومن الحاشية الممهورة بمخامل الصباغ. بهنيكي. انتبهي للنقشة، انتبهي للجودة، مخامل الصباغ خبرة موهوبة. الجودة واللون والنقشات الحديثة بتميز مخامل الصباغ. ما تغلط، ومن الحاشية الممهورة بمخامل الصباغ. بهنيكي. انتبهي للملمس، انتبهي للون، مخامل الصباغ اسمها مضمون. مو مو دفياني بدنا سيلفا برداني، مو مو دفياني بدنا سيلفا برداني. طول الليل دفيان، طول الليل عم غني سيلفا دفيني، طول الليل دفيان، طول الليل عم غني سيلفا دفيني. مو برداني عنا سيلفا دفياني، منا أبدا بردانين عنا سيلفا دفياني. دفاية سيلفا بمروحتها القوية تنشر الدفء بحنان في كل مكان. لما توقف جنبي مع كيسو جينز، مع كيسو جينز، مع كيسو جينز، بدي افرح وعيش، بدي افرح وعيش، خد راحتك وعيش، خد راحتك وعيش، مع كيسو جينز، مع كيسو جينز، مع كيسو جينز، مع كيسو جينز، بدي افرح وعيش، بدي افرح وعيش. لما توقف جنبي مع كيسو جينز، مع كيسو جينز، مع كيسو جينز، مع كيسو جينز، بدي افرح وعيش، خد راحتك وعيش، مع كيسو جينز، مع كيسو جينز، بدي افرح وعيش. فرح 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 وعيش مع كيسو جينز. نحنا بالون ازاز والغبرة 5 سم عليك، نحنا بالون ازاز لازم يلمع حولو حولي. الجارة قالت لي رسماله، اه يا هدى انك تشتري بوكالو، اه يا هدى من مصحة وحدة بوكالو، اللمعة بتضوي عليه. نحنا بالون ازاز والغبرة. ورك تاني ما إله بوفالو. ولا بتلمع بتلمع لحالها، ولا بتلمع لحالها، ولا بتلمع بتلمع لحالها، ولا بتلمع لحالها. كوالا بامتياز من باتكس انجلترا. هي يا اهل الربع، تفضلوا تفضلوا. ولا بتلمع لحالها، ولا بتلمع لحالها. كوالا بامتياز من باتكس انجلترا. لما تقولي تكاكر وانا بفكر فيها، لما تقولي تكاكر دي الطعمة اللي تحبيها. كريستال طيبة كريستال، أول الطعم البرتقال، طعم القهوة الملها مثال، أطيب كراميلا كريستال، طعمي طيبة وعالي العال. كريستال طيبة كريستال، وبحلاوة طحينية وبجوز الهند محشية، وطعم النعنع كله فيها، دي الطعمة اللي مش رح تنسيها. كريستال طيبة كريستال. سكاكر وكراميلا كريستال، طعمها ملهاش مثال. وين ما بروح بيلحقوني، بشوفوا تيابي بيسألوني عن سر البياض، عن سر البياض. استعملت مبيض فتوح والريحة منه بتفوح، يزيد البياض، يزيد البياض. مبيض فتوح، مبيض فتوح أحسن عنوان. خلي غسيلك سر مع فتوح. شعر أمك حلو من شامبو ليليان، شو طري من كريم ليليان، وكيف مسكر غرة من جل ليليان، بس أكبر بدي أحط منه في للصغار. ليليان شامبو، ليليان شامبو، ليليان كريم وجل لشعر الحلوة والأمورة وقمر يضوي الليل. شامبو 5 أنواع عطورة وكتير، كريم وجل بقياسين كبير والثاني صغير. امبارح لما كنت بسوق الريحة الحلوة صادفتني، جبت خبيتها بالعالي حتى الريحة ما تكشفني. جوزي بحب النظافة، كل شي بيوحي بالقطافة، ريحة التفاح بحبها وأي ريحة كلها لطافة. ومن فوتة جوزي عالبيت صار يدور يمكن شمها، ولما شافها عقله طار سحبها بسرعة عالحمام، وصارت عادة بكل البيت، وصارت عادة بكل البيت ساتين الصابون العام. صابون ساتين بنوعيه الأخضر والأحمر، ساتين التفاح فاح. أنا لما شفت العلبة دي قلت فيها إيه؟ قالوا لي فيها تخن شهية وطعم لا يعلى عليه. الطعم إيه؟ لا يعلى عليه. الطعم إيه؟ لا يعلى عليه. ده التوفي فرح طعماته كتير، حليب والبرتقال، ليمون وفراولة شهية بعلبة شيك والطعم جنان. أنا عايزة كمان. ده الطعم جنان. أنا عايزة كمان. ده الطعم جنان. اربح الذهب مع توفي فرح، توفي فرح من كان. أنا عايزة كمان. ده الطعم جنان. أنا عايزة كمان. ده الطعم جنان. بطاطا شيزر بترشش، بطاطا شيزر بترشش، بطاطا شيزر بترشش، أش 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 أش. بطاطا شيزر بترشش، بطاطا شيزر بترشش، بطاطا شيزر طيب كتير، بيحبوها كبير وصغير. بطاطا طبيعية كلها حيوية، مغذية وغنية وبترشش. بطاطا شيزر بترشش. حلوة لطيفة صرتي جميلة، شامبو تيمة، شعرك ناعم شو بيجنن، شامبو تيمة، شعرك حرير عطول بيطير، شامبو تيمة. شعرك بيصير أنعم بكتير مع شامبو تيماء. إيدي وإيد كل العيلة تيمة. عندي سائل ومعجون ريحني ونظف الصحون، بيلمع كاسات البيت وجلي على كل. معجون وسائل سوبر وايت يزيل من الصحون أصحاب الدهون. أنا اسمي رامي ومشكلتي بشربي. شرب شرب يا نغنو، حليب كرز يا نغنو. صعب كتير كون صغير، طلباتهم كلها تعتير. اقعد هون قوم من هون، لا تلعب بالمطاطا. أواعي لا تهرهر، وجعني راسي. ليش ما في، ليش حافي، ليش تختك دافي؟ شربوني حليب كرم، كرم بالشوكولا. شربوني حليب بفريز، موز مع أشهى. شربونا حليب كرم، كرم بالشوكولا. شربونا حليب بفريز، موز مع أشهى. حليب كرم المعقم الطبيعي، الكرم في الحليب. إذا بدنا نقلك منقلك عالسوبر كريس، كونك صاحبنا منقلك عالسوبر كريس. إذا بدنا ندلك منقلك عالسوبر كريس، شيبس طبيعي منقلك في عنا، بطاطا شهية والكل حبوها. سوبر كريس، إذا بدنا ندلك منقلك عالسوبر كريس، كونك صاحبنا منقلك عالسوبر كريس. إذا بدنا ندلك منقلك عالسوبر كريس، كونك صاحبنا منقلك كون. بطاطا شهية والكل حبوها. سوبر كريس، قولوا هلا أطيب طعمة سوبر كريس. كونك صاحبنا مندلك عالشيبس طبيعي. سوبر كريس طبيعي. تاكلي شي؟ سومر بالتأكيد. سومر؟ أطيب شي. لحظة. بقلك شي، سومر هي أطيب شي. بقلك شي، سومر هي أطيب شي. لحم بقري طيب وغزي، سومر أطيب شي. بقلك شي، سومر هي أطيب شي، أطيب شي. 100% عرفتوا شو هي مرتديلا سومر، 100% من اللحم البقري الطازج. كتير شوب وعرقانين، ساخ راسه هالمسكين وداق خلقه يا رب تعين، معتر حظن هالحلوين، حرارة طلعت لل60. دخلك قلي وين رايحين؟ الزلمة ساخ من الشوب قال اخ، هذا بل وهذا داخ، انا بدي هنديكو. هنديكو مراوح قوية عملية، نسمة هنية هنية، في منا عمودية شو قوية، أنواع كتير عملية. مراوح هنديكو عملية للنسمة القوية. مرتي مرتي عم تسأل جارتها عن شي، عن شي بينظف جلياتها لك عن شي، عن شي بيضري ايديني لما يعصفون كاساتها. مدهش مدهش معجون وعالج جليات بتنضف بالحال، بيضري ايدين بعد الاستعمال. معجون مدهش بصراحة، نظافة وريحة فواحة، خلى المجلى مثل الفل، رح تجلي وانتي مرتاحة. حقيقي مدهش. عم دق الهبرة وفرحان، طلعوا لي نص الجيران، حبت بوشن زاروني، مدوا لي ايديهم وعطوني ستار ميكس مشان يريحوني، مشان تدق لي اللحمة. ستار ميكس عم بتدق بسرعة من غير ضجة ومن غير صرعة، بغير الراس الفوقاني صار خلاط بعالم تاني، حضر لي الخلطة بثواني وطاولتي أشكال ألوان، عالحالتين طلعوا الجيران. ستار ميكس عم بتدق الهبرة وبتخلط من أول مرة، بتحضر أشهى الأكلات مصنوعة لأطيب طبخة. ستار ميكس دقاقية الهبرة. ستار ميكس إنتاج أبو شعر وشركاه بامتياز من إلكترو ستار ألمانيا. شبيك لبيك ستار ميكس بين ايديك. بعصر انا ومرتاح جزر ولا تفاح وبقدمها اليك. ماما ماما ما بدي ضل محتار وغيرها ما بدي اختار، هي ستار ميكس. إيه هذا؟ لا بلا لا رجعك على الامم. ها ستار ميكس عصارتين بعصارة واحدة. ستار ميكس بمحركها الألماني الجبار. ناسينه الله يعينه، زهقانه وحدا يعينه، فرح وشي مو بابي وبدي لبن زبادي. يا ياسين شو مسكين، بدك لبن زبادي معلوم. يا جوزي وابو ولادي يا روحي. هذا زبادي نانا مع السلطة شو طيب والشعفور يا عيني لذيذ. اللي بياكل زبادي بيزيدك فرح زيادة. طيب زبادي نانا. نانا دائما. تذكر لما كنا صغار جدي جاب برد عالدار، للفرحة والدهشة طار والجار صار يحكي للجار. كان جدي يحكي عيد عن مزايا التبريد. برادات الحافظ خبرة عالية بالتبريد. برادات الحافظ جودة بالصناعة. جبنا كمان براد جديد خبرة بالصناعة تزيد، جودة أناقة وصيانة والتقنية بالتجميد. دخلت برادات الحافظ عصرا جديدا، التبريد بالهواء. خضرة أندر بوسعة أكتر، مأكولات فرحة، مكعبات ثلجية أكثر. التبريد بالهواء حل أكيد لتراكم الجليد. برادات الحافظ 40 عاما نزداد شبابا. بدي آكل، بدنا ناكل، بدي أشرب، بدنا نشرب، بدي نطوي، بدنا نطوي، بدي ألعب، بدنا نلعب، بدي جبنة، بدنا جبنة. بيقولوا صباح الخير بقلهم بدي بريتيكا، بيقولوا لي بدك كفتة بقلهم بدي بريتيكا، لذيذة وكتير طرية بقلهم طيبة بريتيكا، جبنة جاية مغذية بقلهم بدي بريتيكا، بيقولوا انت ورفقاتك بقلهم بدنا بريتيكا، بمدرستك برحلاتك بقلهم بدنا بريتيكا، بيقولوا لي أطيب لقمة أطيب جبنة بريتيكا، لذيذة غنية ودسمة أطيب جبنة بريتيكا. أوقاتك بتحلو مع جبنة بريتيكاو، جبنة الذواقة. كل شي عم بدور، كل شي عم بدور، كل شي عم بدور يدور، كل شي عم بدور، كل شي عم بيدور وانا بدي اشرب موز وحليب. كل شي لما بيبقى مع هنديكو عم بيدور يدور، كل شي لما بده يدور مع هنديكو رح بيدور، ولما هنديكو بتدور كل شي معها رح بيدور. كل شي عم بدور، كل شي عم بدور. هنديكو للأسرة السعيدة. صاحبنا المعروف مرته قالت له شوف لازم تجيب لي براد يوفر بالمصروف، بدها براد كبير انت بيسع كل الاكلات، ما بيهمك فواكه خضرة معجنات المونة واللحمات. قلت لها حاضر نعم وبراسي صار في نغم. برادات الحافظ عندها 24 قدم، واحذروا شو اللي صار. ايه مرتي عقلها طار. يا لطيف. جديد برادات الحافظ 24 قدم تبريد عادي وبالهواء. برادات الحافظ 40 عاما نزداد شبابا. لما تقول هديك هديك كتير عملية، بابا جابها للماما تكوي ثيابها. هنديكو مكواية بخارية، هنديكو مكواية قوية، هنديكو أحلى هدية. إن سطح مكواة هنديكو مطلي بمادة التيفال. هنديكو للأسرة السعيدة. أنا طرزان ابن فلان، ولادي جننوني جنان، والطناجر على النار ليل نهار بدن بوشار، مع بقية ما بحتار، مع إنه غابي فتت بالحيط، بقية ما بدها زيت، أكلت بوشار وهم نسيان. شوية ذرة حطيتون ولادي فورا فرجيتون، بوشار طيب طعميتون، مع بقية سويتون. نصيحة طرزان يا للي أمان، باقي عطول اسمه عنوان. باقي بيقول طرزان محضرة البوشار باقية أحلى هدية للعيلة الهنية. للأقمشة عنوان لأجمل فستان. نستقبلكم في محلاتنا حريقة سليمانية، حمدية سوق الجمرك، أبناء محمد رضوان البغدادي. أفينور، أفينور متاني أناقة، أفينور، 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 أفينور جودي ضمان، أفينور، أفينور. عم بتضوي بكل مكان بكل أمان. عم بتضوي، عم بتضوي، عم بتضوي أفينور بكل مكان. أفينور، النور اختصاصنا. جينزات حديث بحبها، أجمل جينزات كيسو، أحلى جينزات كيسو، أنا حبيتها. محلى أزياء كيسو، أريح جينزات كيسو، أنعم جينزات كيسو، أحلى جينزات. محلى أزياء كيسو، أريح جينزات كيسو، أنعم جينزات كيسو، أحلى جينزات.